أعزائي منتسبي الدورة، اليوم رح نشوف كمان نوعيات من المرجان. طبعا متوفر عندنا مرجان أبيض مثل ما احنا شايفين، في أنواع منه مختلفة وحجوم مختلفة. المرجان طبعا هاي الأنابيب واضحة، طبعا هي نفس الشيء عبارة عن الخلايا المرجانية. طبعا هاي شو ممكن نسوي فيها؟ هاي فينا نقوم بعملية قص للأنابيب هاي الموجودة الصغيرة، هاي بنقصها بظل اللب عندنا مادة صافية، فبنقوم نحن بنقصها وبنصنعها بشكل خواتم، بشكل أساور، حسب النوعية. طبعا هاي ممكن نحن كمان نقوم بعملية تلوينه، في ناس بيحبوا الأحمر، ممكن نحط مادة صابغة ونستفيد منه في عملية الحصول على الأنواع المختلفة من المرجان. أيضا في عندي هون هالبلورات اللامعة هاي، هي البرونزيت مثل ما احنا شايفين، في كثير ناس بيفكروها وبيفكروها حجر ثمين، لا هي عبارة عن البرونزيت. شايفين البلورات اللامعة هاي، فهي غير ثمينة إنما موجودة في منطقة البسيط. وراح نتابع عمليا. هي عندنا عبارة عن مجموعة من أنواع العقيق والجاسبر، طبعا غير شفافة،